السلام عليكم. كان عندي واحد المشكل مع l'anglais، لان انا عايش في المانيا، كنهضر ثلاثة اللغات: ال français، العربيه، الالمانيه. وبالنسبة للخدمة ديالي خصني نتعلم l'anglais، وانا ما كنعرفش l'anglais، ولكن بقيت كنشوف اليوتيوب، والدرس الاول مع هذا الاستاذ هذا خدمت مزيان وعجبني الحال، الطريقة اللي كيشرح بها هو. واتصلت به ولقيت واحد جوج حصص في السيمانة كنديرهم معاه، وعجبني الحال، وتبارك الله كيشرح بواحد الطريقة يا سلام. ديما راه كنخدم معاه، والطريقة باش كيخدم هو انا كندير les couleurs باش كنعقل مزيان، وتعلمت دغيا l'anglais زعما الحمد لله. دابا راني واحد الشهر معاه، راني دخلت في واحد المستوى يعني طويل، وليت كنكتب يعني شي قصص صغار. واللي بغى يتعلم l'anglais بطريقة واعره، لان هذا الاستاذ عجبني، عنده واحد الطريقة باش كيخدم مخيره، طريقه واعرة الحمد لله. داير انا حاط الكتوبه ديالي هنايا دفاتي، تنكتب وتنستعمل هاد الالوان باش كنعقل على. وكل درس، نعطيكم نصيحه، كل درس كنخدمو كنجي قبالته انا كنخليها البلاصة خاوية باش كنعاود الكتابه. خصكم باش فاش كيكون هو تيقرا هذا هو هذا وانا تنكتب وخدام معاه. في الايامات الاولى كتقولوا ويلي هادشي صعيب، ولكن حدكم دوزوا واحد المدة شوية معاه هكا واعر. وكنتمناو هاد السيد هذا تشجعوه، لان شجعوا بحال هاد الاساسيات l'anglais، ما تشجعوليش هاني با هاد التخربيق اللي كاين دابا في اليوتيوب. بحال هذا خصنا نشجعوه. على سيدي، السلام عليكم، bravo، stop.